ايكوكاب. 10:11، أهلا وسهلا، مرحبا بكم، جمعة مباركة للجميع، إن شاء الله يا ربي تكونوا بصحة وخير وعافية. شكرا لاختياركم ال 91.5، ال 95.2، ال 105.6. كافة الفريق أهلا وسهلا، أحلام زميطة في الإخراج، علي المديني في الإخراج الرقمي، نورهان بكار في التنشي في الإعداد، من قدام الميكرو معكم حذامي بوشيبة وكذلك محمد الشاوش. أهلا وسهلا محمد. صباح النور حذامي ليك ولكافة المستمعين أينما كانوا وكافة فريق كاب FM. شكرا ليك، ان شاء الله بداية يوم موفق للجميع. اولى مواضيعنا اللي باش نحكيو عليها، باش نعرفوا جديد اورانج، باش نحكيو على application France TV Go. اكثر تفاصيل ناخذوها معاك مدام نسرين عبد الملك، رئيسه قسم التسويق باورانج. اهلا وسهلا. صباح الخير، صباح الخير حبيبي، صباح الخير المستمعين كاب FM الكل. شكرا ليك على قبولك الدعوة. خلينا نفهموا من عندك l'application هذه شنية وكيفاش. هذه l'application اللي احنا نقدموها في العروض نتاعنا على الهاتف الجوال لجميع حرفائنا. l'application هذه موجودة في les stores اندرويد و iOS وحتى على التابلت. اللي حبينا فيها مع فرانس تي في، عملنا un partenariat مع بعضنا وخدمنا على ال bouquet و les chaînes نتاع فرانس تي في اللي كانوا قبل موجودين عندنا ونتفرج عليهم، كانوا تفكروهم الكل، انا كبيرة في العمر، انتين 2 جميع برامجها اليوم ماهيش موجودة d'une manière légale، donc حبينا اللي نحطوها على ذمه الحرفاء نتاعنا. donc فرانس تي في جو موجودة ب les chaînes نتاعها الاربعة live، donc live تفرجوا عليها بالفرانس 2، فرانس 3، فرانس 4، فرانس 5. وزاد كان العباد ما يخلطوش، حرفائنا الكرام ما يخلطوش على les émissions هذوما، ينجموا يلقاوهم نسميهم احنا en replay، donc تفرجوا عليهم من بعد. و bien sûr فيها plusieurs autres catégories, mais l'envoyé spécial, les documentaires, des concerts live, etc. L'application هذيا الحريف نتاعنا بعد ما يتيليشارجيها ويعمل ال compte نتاعو اللي هو باسمه، ينجم يشريها بال solde de recharge نتاعو باسعار ياسر في المتناول للجميع، والاسعار هذيا و les abonnements الموجودين يتبعوا الاستهلاك نتاعو وقتاش هو يحب يتفرج. كان يحب يتفرج بالنهار 500 فرنك في النهار، يحب يتفرج بالجمعة. قداش نستسمحك مدام نسرين، قداش في النهار؟ 500 مليم النهار. 500 مليم، الاسعار في المتناول للغاية الحقيقة. اي اليوم اللي احنا الحاجة الجديدة واللي حبينا نحكيو عليها مع فرانس تي في، خاطر عندنا plusieurs autres applications، mais اللي حاجة اللي خدمنا معاها مع les équipes de France Télévisions اللي هي الاسعار هذه اللي هي adaptée للمجتمع في تونس، معناتها الاسعار ياسر في المتناول، خاطر كما تعرف اليوم مع l'euro، مع ارتفاع الاسعار، كان احنا نعاودوا نطبقوا نفس الموجود في ال marché، les marchés internationaux الموجود في l'Europe، الاسعار باش تكون في 3 في 4. هما فهمونا وفهموا اللي احنا المستهلك نتاعنا ياسر مهتم les contenus internationaux هذوما، هذاك علاش قبلوا وخدموا معانا على اسعار selon الاستهلاك و selon ال pouvoir d'achat نتاع تونس. هي البرشا لهنا بالحق يعطيكم الصحة، خممتوا في المحتوى الجيد اللي يطلبوا التونسي، وكذلك خممتوا في جيب التونسي محمد. bien sûr. اكيد حذامي، توا التكنولوجيا العباد ولا ما عادش تلتجئ انه يتفرج حتى في التلفزة، ولا يمشيو يشد تليفون ولا PC يقعد يتفرج في les films ولا المسلسلات. حاجة سمحه ان توا احنا نمشيو للرقمنه، les prix raisonnables حسب ما شفنا، ما عادش ظهر الشهر 8 دينار هكا مدام. اي الشهر محمد 8000 في الشهر، وعندك accès illimité، معناتها مش 8000 وتدخل كان الحاجتين ثلاثة، 8000 لكل شيء وقت ما تحب. هي برشا برشا دليل الحقيقة، برشا دليل. ان شاء الله ان شاء الله، ومازالوا عندنا برشا عروض اخرين، واحنا بالحق الحرفاء نتاعنا نحبوهم كي يجيو ياخذوا من عندنا des offres internet ولا des offres mobiles، نمشيو اكثر من اللي نبيعوا لهم هاك الشريحة هذيك، واكثر ما نعطيهم des minutes، des accès، نحبوا vraiment نرافقوهم في الحياة نتاعهم، في ال navigation نتاعهم، ونعطيهم المحتوى كما قلت الجيد والعالمي. هي المحتوى، على ذكر المحتوى مدام نسرين، باش يكون معناها باش تكون فما افلام تونسية، مسلسلات تونسية، معناها افلام وثائقية تونسية، ولا الكل معناها الافلام معناها نتاع les étrangers وكل؟ هو اليوم محمد المحتوى هو كما المحتوى الموجود في l'Europe في فرنسا. باقي فرانس تي في بالنسبة لل marché اللي كيما تونس. و d'ailleurs j'en profite باش نقول لكم اللي احنا اول opérateur في العالم اللي France Télévisions تلانسي معاه l'application هذيا، ما لانسيتها مع حتى opérateur في العالم. احنا اول تجربه قامت بها، حطت ال contenu نتاعها في application وخدمت معنا احنا كاول opérateur في العالم. وهذا طبعا لثقتهم في خدماتكم بالطبيعه. اي طبعا. هي برشا. اي تفضل مدام نسرين. juste حبيت نجاوب محمد بالنسبة لل contenu اللي هو l'équipe France Télévisions عندها اليوم contenu اللي هو مدبلج بالعربي، وباش تقوم à travers le lancement هذايا باش تولي تلوج وتشري le contenu tunisien. هي قبل عديت شوية افلام توانسة نفكروهم قبل surtout في فرانس 5، mais توا مادام تحلت على ال marché التونسي وال marché الافريقي باش تولي تشري وتلوج على المحتوى التونسي والمغاربي والافريقي باش تنجم تلبي رغبات ال marché هذا. هذه حاجة حلوة معناها على les jeunes tunisiens، معناها اللي يسمعوا فينا توا ولا يشدوا فينا على live streaming Cap FM، donc ينجم يعمل فهمتني les boîtes prod، يسجلوا حاجات سمحه، des documentaires. مادامها ولات مطلوبه وعندهم plateforme ينجموا يعرضوا فيه. شكرا على ثقتهم طبعا، شكرا ليك كذلك مدام نسرين، مشكورة جدا. نشكركم الكل ويعطيكم الصحة على الاستضافة. شكرا لك بالمثل، مشكورة جدا مدام نسرين عبد الملك، رئيسة قسم التسويق بأورانج. أورانج. بالحق محمد، قاعدين في الانفتاح على السوق العالمية، كذلك العديد من المحتويات بالنسبة لتونس. أحلام محمد قصة غريبة، عرفش خزرت وضحكت، ما فهمتش. ديما هكا الصباح، ديما هكا énergie حلوه، ديما انا عندكم نظرات حب. اي ديما احنا نحبوا العباد، نحبوا الطبيعه، نحبوا الناس الكل. كيفاش علي ونحب اورانج جاي بالطبيعه. شكرا ليك محمد، احنا راجعين شوية اخر، خليكم في الاستماع. 95.2.